المحمصه سهلة ياسر بالحق، الكلها ce qu'on appelle un démarrage à froid، معناتها لا باش نقليو ولا باش نعملوا حتى شيء. باش ناخذوا طنجره، باش نحطوا فيها الزيت نتاع القديد وزيت زيتون مخلطين شوية من بعض. وكان باش نعملوها بالقرنيط باش نحطوا زيت كهو. باش نرميو كتريفات قديد معاهم بصل مقصوص جويد. ونذكركم فيش قانون راهي، باش نقول لكم شنو يحطوا. باش نحطوا دبابج وخضروات، الخضروات اللي تتصورهم في بالكل يمشي سلق، سبناخ، شوية كلافز، سيس معدنوس، نحطوا مع بعضهم. وكانك على الدبابج حمص، لوبيا، ما جلبانه تو وقتها، نجموا نحطوا شوية فول مصري اللي عندك، ما نردوهاش صعيبه، نسهلوها، d'accord. من غير فتين طماطم زين، فهمني؟ وعلاش باقي ناكد الطماطم زين؟ ولا حاجة خاطر sponsor لازم يقول، وثاني حاجة والله العظيم ياسر بنينه بالحق. احنا في بالك جربناه الكل ياسر. انا زاد جربتها. donc باش نحطوا كل مغيرتين طماطم، باش نحطوا معاهم مغيرفه هريسه، شوية كركم وشوية تبلو كروية وكهو، وهذا الكل نخلطوه باش نحطوه فوق الغاز. dès que هكا يتقلى شوي باش نزيدوه ماء سخون ونخليوها تسرح على روحها. alors كان بالقديد باش نحطوا القديد من الاول، كان بالقرنيط رانا باش نقليو معها القرنيط هكا. هذيك هي القرنيط يسيبك القوة نتاعو الكل، ولا القديد باش يسيب القوة نتاعو الكل. نمرقوها ومن بعد في الاخر بكل باش نزيدوا المحمصه. ردوا بالكم المحمصه بربي ما كسروش. ايوه لا ما تحطيش من الباك وطول، راه ساعات تغدرك. ردوا بالك تقص الباك وتحط. شنو تعمل؟ خاطر تصاوب الكل ما فهمتش عليه تجري كيف الغريب. donc لازم كان ما شاء الله لازم تحطها في bol ولا حاجة باش تحدد la quantité. صحيح، باش تبدا تحط بشوية بشوية بالحفنه، على خاطر كان جات برشا باش تولي لنا عجين، وكان شوية هي راهي المحمصه de préférence ما تجيش جارية برشا، يلزمها شوية عاقده، عرفت كي تهزها بك تبدا بنينه. alors يلزمها محرحره. كي نعاودوا نقول لكم الخضرة تنجموا تحطوا الخضرة الكل، فما شكون يحط سفناري، فما شكون يحط حتى شوية لفت مقصوص صغير، جلبانه، كل شيء كل شيء يجي. صيفك اللفت. فهمت يا خويا؟ المحمصه وقت الصيف تبدا محرحره، فهمت؟ هي العز راهو من الاول وقت اللي انت باش تقلي ترمي قرين فلفل شايح. طبعا. فهمني؟ donc تبدا محرحره في الاخر، حاجة بنينه على الاخر. ال touche الاخرانية بالكل بعد ما تطيب المحمصه كي تجيب تسربيها في الصحن بربي مغيرفه نتاع قهوة زيت زيتونه حر تزيدوا هكا من فوق فوق الصحن، حاجة ياسر بنينه. حيت تاكلوا بشفاء. والمحمصه نعاود نقولها ما فيهاش قانون بربي، اللي عندك. وكان عندك مرقه خضرة ما تعمل حتى شيء، سخن مرقه خضرة تمرقها وتزيدها المحمصه. وتزيدها المحمصه.